السلام عليكم واهلا بكم. كل عام انتم بخير بمناسبه شهر رمضان المبارك. اول رمضان يعدي عليا من غير امي، ما تنساش من صالح دعائكم. اسال الله سبحانه وتعالى ان يغفر لها وللمسلمين اجمعين. مع كل مصيبه بتحصل لازم تلاقي مصاصي الدماء من غلمان بني علمان لازم يستغلوها علشان ينتقصوا من الدين وعلمائه حتى ولو بالكذب، وده اللي بيعمله زبون النهارده الا وهو اسلام بحيري. عندك مثلا في واقعه تحرش تمت من كام شهر وبدات تطفو مره تانية على سطح السوشيال ميديا، الا وهي ان كان في شخص ناقص الايمان ومريض القلب وربما مريض العقل، لان مفيش حد عاقل وفطرته سويه ممكن يعمل كده، تحرش بطفله في مدخل احد العمارات في المعادي. فتلاقي بقى الهيسس اشتغل عند بني علمان يقول لك اوبا الحق، ده الدين بتاعكم بيحلل الزواج من الصغيره، يبقى الدين بتاعكم موافق على اللي بيحصل ده، يبقى الدين بتاعكم اللي هو دين الاسلام هو السبب في ان الراجل ده يتحرش بالبنت الصغننه دي. يرضيكوا كده بقى؟ شغل عته والله. وقبل ما نرد على الهطل ده، يا ريت حضرتك ما تنساش تعمل اشتراك في القناه لو كنت اول مره تشوفني، وتعمل اعجاب لو الحلقه عجبتك، ولو تقدر تدعم القناه ماديا من خلال لينك باتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو. ويا ريت لو تقدر تنشر الحلقه عندك على صفحتك على الفيسبوك، لان انا واخد حظر على الضيق كده على الفيسبوك مدته يا دوب 30 يوم بس. يلا مش مشكله. نرجع تاني لاسلام بحيري. واقعه التحرش اللي حصلت لطفله دي، جه اسلام بحيري كتب بوست على صفحته. البوست بقى بدا ينتشر وبدات ناس تتناقله. اوبا بدا كلام جامد زحليه. الا وهو بيقول لك ايه يا معلم؟ بيقول لك طب لو خلينا نفس الكاميرا مفتوحه، الكاميرا اللي هي صورت واقعه التحرش دي، وبدل التحرش بقت علاقه جسديه كامله بين رجل في السن ده وطفله زي الطفله دي، هتشمئز وتتصدم لاي مدى؟ طب لو قلت لك ان العلاقه دي بين رجل وطفله اغتصاب لكن بورقه شرعيه، خد بالك من كلمه اغتصاب دي عشان هنحتاجها، انها علاقه حلال، بل ان ده اجماع المذاهب الاربعه الفقهيه كامله، اللي هو يقصد اغتصاب طفله ولكن بورقه شرعيه. ها، واحاديث البخاري كمان اللي بتخليها سنه فعلها الرسول. وبعد كده بيقول لك ايه؟ ان الفقهاء واجماعهم اللي بيجيز ويستحل الزواج بالطفله حتى قبل الحيض اغتصابها، يعني يقول لك ده الدين وبلاش نعبث بالدين. طب ماشي، هو كتب ده كله ليه؟ عشان البقين الحمضانين اللي هيقولون في الاخر دول الشيطان الاكبر في مجتمعاتنا العربيه هو هذا التراث المجرم الجرائمي الاجرامي الجرمرم اي حاجه فيها جيم وره وميم يلطعها وخلاص، فاكر نفسه ان هو كده واد بليغ. يعني انت ما حصلتش حتى بليغ حمدي. المهم يعني اللي اجرم في حق ملايين من الاطفال واجرم في حق الاسلام نفسه من قبل. لا يا شيخ، اجرم في حق الاسلام نفسه من قبل على اساس ان انت ما شاء الله حامي حمى الاسلام. المهم تعال نمسك الموضوع واحده واحده، ويا ريت تكمل الحلقه للاخر عشان جاوبت على كل اسئلتك. اولا في فرق ما بين الزواج وما بين البناء، زي الفرق اللي احنا بنقول عليه بالمصري ما بين كتب الكتاب وما بين الدخله. فكتب الكتاب ده ممكن يعني ان انت زوج ولكن مع ايقاف التنفيذ، لكن الدخله بيكون الزوج والزوجه تملكوا من بعض وبيجمعهم مكان واحد. نيجي بقى لاسلام بحيري. اسلام بحيري بيقول لك ان واقعه التحرش دي اللي هي اغتصاب، شوف بقى انت مشمئز منها ازاي، اهي دي بقى هو نفس اللي بيحصل ولكن بورقه شرعيه، والفقهاء قالوا ان ده حلال وده اجماعهم. اسلام البحيري بيكذب. والله. ليه؟ لان اكيد واقعه التحرش دي اللي هو اغتصاب او اي مكان او سموها زي ما تسموها، دي مش هتحصل عن بعد، لازم تحصل عن طريق اجتماع رجل بالغ مع بنت غير بالغه ويبدا يتحرش بيها جسديا او يغتصبها، لانه مش ممكن عمليه الاغتصاب او التحرش الجسدي تتم عن بعد. صح ولا لا؟ صح. طيب هل بقى الفقهاء قالوا ان في شاب بالغ يتجوز واحده بنت غير بالغه ويجتمع معاها في بيت واحد علشان يحصل ما بينهم بقى ملامسة او مجامعة او يلعبوا بلاي ستيشن او اي حاجة، زي ما بيقيس على كده اسلام البحيري واقعة التحرش الجسدي اللي حصلت لهذه البنت الصغيرة؟ والتحرش الجسدي ده تم عن طريق الملامسة بشكل مباشر لان الاتنين كانوا موجودين في مكان واحد. فهل الفقهاء بيجيزوا اجتماع شاب بالغ مع بنت غير بالغة حتى ولو كانت زوجته؟ انا اقول لك لا، الفقهاء ما قالوش كده. الله، امال البحيري بيعمل ايه يا محمود؟ اسلام البحيري بيكذب. والله. تعال نفتح بقى كتب المذاهب الاربعه ونشوف هل الكتب دي قالت ان بنت صغيره لم تبلغ تسلم لواحد بالغ حتى ولو كان متزوجه. وخد بالك احنا فرقنا في بدايه الحلقه عن حاجتين، في فرق ما بين الزواج اللي هو مجرد كتب كتاب اللي هو حبر على ورق، وما بين الدخله اللي هي اسمها البناء. تعالوا نبدا مع بعض كده بالفقه الحنفي. نفتح كتاب الفتاوى الهنديه تحت عنوان وقت الدخول بالصغيرة، ويقول واختلفوا في وقت الدخول بالصغيرة، فقيل لا يدخل بها ما لم تبلغ، وقيل يدخل بها إذا بلغت 9 سنين، كذا في البحر الرائق. ركز في اللي جاي. وأكثر المشايخ على أنه لا عبرة للسن في هذا الباب، وإنما العبرة للطاقة. يعني إيه العبرة للطاقة يا جماعة؟ هل هذه البنت ستطيق الجماع، ستطيق الوطء
أم لا؟ فبيقول وإنما العبرة للطاقة إن كانت ضخمة سمينة تطيق الرجال ولا يخاف عليها المرض من ذلك كان للزوج أن يدخل بها وإن لم تبلغ 9 سنين، وإن كانت نحيفة مهزولة لا تطيق الجماع ويخاف عليها المرض لا يحل للزوج أن يدخل بها وإن كبر سنها وهو الصحيح. إيه معنى الكلام ده يا جماعة؟ بمنتهى البساطة إن لا عبرة للسن، لا تقول لي 9 سنين ولا 10 سنين ولا 20 سنة ولا 30 سنة، العبرة بحاجة واحدة اللي هو الحد الأدنى، إن هذه الزوجة لابد أن تحتمل الجماع أو تحتمل الوطء، ولا عبرة بالسن. ليه لا عبرة بالسن؟ لأنه ممكن تلاقي بنت عندها 18 سنة لكنها نحيفة أو مريضة فلا تحتمل الزواج، لا تحتمل الوطء، وبالتالي الزواج هيضرها في هذه الحالة. إذن العبرة بحال هذه الفتاة. فلما يجي بقى إسلام بحيري يجيب لك واقعة طفلة صغيرة نحيفة هزيلة واحد بيتحرش بيها، يقول لك ان الشيء اللي انت مش ميز منه ده كان هينفع لو كان بورقه شرعيه، تقول له على طول انت كذاب يا بحيري. ده حتى لو في ورقه شرعيه زي ما انت ما بتقول وهذه البنت لا تحتمل الوطء لا تحتمل الجماع، ما ينفعش ان هي تسلم لزوجها. طيب ده كان اول كتاب من كتب الفقه الحنفي. هنقرا مع بعض دلوقتي باقي كتب المذاهب الاربعه ورايهم في الموضوع ده، هيقولوا نفس الكلام بالحرف. احنا لسه مستمرين في الفقه الحنفي، نقرا من كتاب عمدة القاري شرح صحيح البخاري. يقول أن نقول إن بلغت 9 ولم تقدر على الجماع كان لأهلها منعها. يبقى حتى لو وصلت 9 سنين ولا تقدر على الجماع أهلها يمنعوها، ما يسلموهاش لزوجها. وإن لم تبلغ 9 وقيت على الرجال لم يكن لهم منعها من زوجها. يعني برضو بيقول نفس الكلام، لا عبرة للسن، العبرة بحال هذه البنت هل تطيق أم لا. كان مالك يقول لا نفقة لصغيرة حتى تدرك أو تطيق الرجال. وقال الشافعي إذا قاربت البلوغ وكانت جسيمة تحتمل الجماع فلزوجها أن يدخل بها، وإلا منعها أهلها حتى تحتمله أي الجماع. نفس الكلام حاشية ابن عابدين فقه حنفي يقول وقد صرحوا عندنا بأن الزوجة إذا كانت صغيرة لا تطيق الوطء لا تسلم إلى الزوج حتى تطيقه، والصحيح أنه غير مقدر بالسن بل يفوض إلى القاضي بالنظر إليها من سمن أو هزال. ده كان الفقه الحنفي يا بحيري يا كذاب. بيقول لك العبرة بحال البنت، لو لا تطيق الرجال، لو لا تحتمل الرجال، لو لا تطيق الوطء ليس لأهلها أن يسلموها إلى زوجها. وانت يا كذاب، حلو طلعت لك نص لساني في كذاب دي، تيجي انت تجيب واقعة تحرش ببنت هزيلة نحيفة وتقول واقعة التحرش دي اللي انت مش ميز منها كانت هتنفع لو كانت بورقة شرعية. يا اخي بطل كده. طيب تعالوا نشوف دلوقتي من الفقه المالكي ونفس الكلام من كتاب مواهب الجليل. يقول يدخل فيه كل وطء نهى الله عنه. ايه ده؟ الوطء اللي ربنا نهى عنه ده، ومنه وطء الصغيرة التي لا تطيق الوطء. يبقى ما ينفعش تطأ صغيرة لا تطيق الوطء لأن ده وطء نهى الله عنه. ابن بطال يقول أجمع العلماء على أنه يجوز للآباء تزويج الصغار من بناتهم وإن كنا في المهد. هنتكلم في الموضوع ده بعد قليل، وقلنا أن ده الزواج اللي هو مجرد كتب كتاب، اللي هو زواج مع إيقاف التنفيذ، اللي هو مجرد حبر على ورق، وهنتكلم فيه بالتفصيل بعد قليل. يقول إلا أنه لا يجوز لأزواجهن البناء بهن اللي هي الدخول بهن يعني، إلا إذا صلحن للوطء واحتملن الرجال وأحوالهن تختلف في ذلك على قدر طاقتهن. طيب نروح للفقه الشافعي في مغني المحتاج. يقول ولا تسلم صغيرة لا تحتمل الوطء ولا مريضة ولا من بها هزال تتضرر بالوطء معه حتى يزول مانع وطء، لأنه يحمله فرط الشهوة على الجماع فتتضرر به. يعني ما ينفعش حتى ولو كان واحد متزوج فتاة صغيرة لا يجوز له أن يجتمع بها في مكان واحد حتى تكون تحتمل الوطء. بص في تكملة المرجع بيقول تنبيه شمل إطلاقه، الإطلاق اللي هو لا تسلم صغيرة يعني، ما لو قال الزوج سلموها لي ولا أطأوها حتى تحتمله. يعني بيقول لك حتى لو الزوج قال لك أنا مش هطأها، أنا بس هتكون موجودة ومش عارف مين وحاجات، لا تسلم إليه. ده بيكمل بيقول وهو الأصح المنصوص كما قاله الأذرعي وغيره وجزم به الإمام وإن كان ثقة إذ لا يؤمن من هيجان الشهوة. حتى ولو كان ثقة وهيطلب منك إنه يجتمع بيها في مكان واحد ليس لك هذا. ليه؟ لأن هذا الشخص لا يؤمن شره.
وبيقول بعد كده ويحرم وطء من لا تحتمل الوطأ لصغر أو جنون أو مرض أو هزال أو نحو ذلك لتضررها به وتمهل حتى تطيق. نهاية المحتاج برضو فقه شافعي يقول فلو كانت صغيرة لا تحتمل الوطء لا يجب تسليمه حتى تطيق. طب تعالوا نروح بسرعة الفقه الحنبلي. المغني لابن قدامة يقول فصل وإمكان الوطء في الصغيرة معتبر بحالها واحتمالها لذلك قاله القاضي وذكر أنهن يختلفن فقد تكون صغيرة السن تصلح وكبيرة لا تصلح. والله كلام في غاية الوضوح. بيقول لك مفيش عبرة بالسن، ممكن تلاقي واحدة كبيرة لكن عندها هزال، نحيفة، ضعيفة، عندها مرض فلا تحتمل، وقد تكون صغيرة وتحتمل، إذن العبرة ليست بالسن. فبيقول بعد كده وحده أحمد ب9 سنين، يعني بيقول إن الإمام أحمد له رواية بيقول إنها تسلم ولو بلغت 9 سنين. فالقاضي بيعلق على كلام أحمد بن حنبل لما قال إذا بلغت ال9 سنين تسلم لأنه غير متصور يعني إنها تكون بلغت 9 سنين ولم تبلغ. فبيقول قال القاضي وهذا عندي ليس على طريق التحديد وإنما ذكره لأن الغالب أن ابنة 9 يتمكن من الاستمتاع بها، فمتى كانت لا تصلح للوطء لم يجب على أهلها تسليمها إليه. وإن ذكر أنه يحضنها مش يحضنها ياخدها في دراعاتها بحير عشان عارفك انت دماغك حادفة كده خالص، يحضنها تكون في حضانته يعني. وإن ذكر أنه يحضنها ويربيها وله من يخدمها لأنه لا يملك الاستمتاع بها وليست له بمحل ولا يؤمن شره نفسه إلى مواقعتها فيفضيها أو يقتلها. الكلام واضح وصريح. ادي اتفاق الاربع مذاهب على ان البنت لا تسلم الى زوجها الا اذا كانت تحتمل الوطء، وان العبره ليست بالسن لانها قد تكون كبيره السن ولكن لا تصلح للزواج، وقد تكون صغيره السن وتصلح للزواج. اذا الحد الادنى الذي وضعه الفقهاء الا وهو ان هذه الفتاه تطيق الرجال، تحتمل الرجال، تحتمل الوطء، وده الحد الادنى. ونأكد برضو على ان الفقهاء قال لك حتى ولو كان متزوجها اهلها ما يسلموهاش لزوجها ده وتجتمع بيه في مكان واحد الا اذا كانت تقوى وتطيق وتحتمل الرجال. يجي اسلام بحيري الكذاب يجيب لك واقعة تحرش ببنت هزيلة صغيرة ولم تبلغ ويجي يقول لك اهي العلاقة اللي انت مش مؤذ منها دي ينفع لو كانت بورقة شرعية. يا اخي بطل كده. وانا عايز دلوقتي لو كان واحد بيسمعني حتى ولو كان ملحد، حتى لو كان بيقول الانسان كان اصله جلدة حنفية، اي مكان انت رافض الموضوع بالكلية ارفضه براحتك زي ما انت عايز، لكن اسلام بحيري كده على الفقهاء ولا لا؟ قول مستنيك الله اشوف كتابتك كده انت تقول ايه البحيري كذاب. ماشي. النقطة الثانية اللي كده فيها اسلام بحيري لما قال اللي بيدافع عن رأي الفقهاء وإجماعهم اللي بيجيز ويستحل الزواج بالطفلة حتى قبل الحيض اغتصابها يعني. بقى بالله عليكم بعد اللي احنا شفناه من كلام المذاهب الأربعة دلوقتي على عدم تسليم البنت لزوجها إلا إذا كانت تحتمل الرجال وتحتمل الوطء، واحتمال الوطء ده يعني بالضرورة البلوغ، لأنها إزاي هتحتمل الوطء وهي لم تبلغ يا فكيك عصرك وأوانك. ويجي بعد كده اسلام بحيري يقول لك أصل الفقهاء بيجيزوا اغتصاب الطفلة حتى قبل الحيض. ما هو يا جهبذ خد تعالى بس ما تخافش انا اقول لك حاجه هتكلم ببقي اهو دي مربع ايدي اهو. يا جهبذ الجهابيز، ما هي لو احتملت الوطء فهنا بالضرورة الاحتمال الأكبر إنها تكون حاضت بالفعل، لأنها كيف ستطيق الرجال وتحتمل وطء الرجال وهي لم تحيض؟ ولو لم تكن حاضت يا بحيري لازم تكون بلغت. ليه بلغت؟ لأن الفقهاء بيقولوا أنها تحتمل وطء الرجال، تحتمل الرجال، وما دام تحتمل الرجال إذن هي بالضرورة بلغت يا بحيري. هنا يجي واحد يسألني سؤال يقول لي يا محمود هو في بنت ممكن تبلغ وفي نفس الوقت لم تحيض؟ هقول لك أيوة وده حاصل، وتلاقي البنت وصلت ممكن سنها 16 17 18 20 سنة ولم تحيض وهي بالضرورة بلغت ولكن لم تحيض. فالحيض هو مجرد علامة من علامات البلوغ وليس هو كل علامات البلوغ. فبقى لو في بنت بلغت وبلغت بزيادة قول وصلت يا عم 20 22 23 سنة ولم تحيض، دي حرام ان هي تتجوز. فعشان كده الفقهاء حطوا شرط هو أعم وأشمل من الحيض ألا وهو أنها تطيق وتحتمل الرجال وتطيق الوطء. فعندك البحيري مثلا لو كان في بنت والبنت دي بدأت تحيض وعندها 10 11 سنة، فلو كان الشرط المحطوط إن هو لازم بعد الحيض فده ممكن يسبب مشاكل كتيرة جدا، لأن في بنت ممكن تبلغ المحيض ولكن جسمها هزيل نحيف لا تطيق الرجال، إذن لا تسلم إلى زوجها. فعشان كده الفقهاء وضعوا الحد الأدنى لتسليم الزوجة إلى زوجها ألا وهي إنها تطيق الرجال وتحتمل الوطء، وده شرط أهم من شرط إنها تبلغ المحيض وأهم من شرط الحيض وحده.
طب يا محمود انت كده يا عم كتر خيرك، اثبتت ان اسلام البحيري كذب على الفقهاء، واثبتت ان اسلام البحيري لما بيقارن واقعة التحرش بهذه الطفلة التي لم تبلغ بواحدة بلغت وقوت وتحتمل الوطء واسلام البحيري كذاب. ماشي يا محمود انت زي الفل. قول لي بقى بعد كده يا محمود ازاي الفقهاء يجيزوا ان البنت الصغيرة تتزوج بمعنى الزواج ليس البناء او الدخول عليها، لا تتزوج يا محمود اللي هو مجرد كتب كتاب، اللي هو مجرد حبر على ورق، وبرضه تكون في بيت اهلها ولا تسلم الى زوجها. برضه ازاي يا محمود ان بنت صغيرة في هذا السن انها تتزوج حتى ولو كان الزواج ده مجرد حبر على ورق وهتفضل قاعدة في بيت اهلها؟ يعني ازاي يا محمود الفقهاء يجيزوا الشيء ده؟ ترضاها انت يا محمود على بنتك؟ هقول لك لا انا مش متجوز. طيب تعالوا دلوقتي نمسك الموضوع ده ونجاوب على هذه الجزئية ببساطة. خلينا اقول ان الكلام اللي فات ده هو كلام عامة الفقهاء، ولكن الضرورة تقتضي ان اقول ان في فقهاء لم يجيزوا الزواج من الصغيرة، لان لازم يؤخذ رأيها، ولو كانت هي في سن مبكرة هيكون رأيها غير معتبر به لانها مش هتقدر تبدي رأيها بشكل صحيح. وتعالوا مثلا ناخد على سبيل المثال ما ذكره النووي، يقول: واعلم ان الشافعي واصحابه قالوا يستحب الا يزوج الاب والجد البكرة حتى تبلغ ويستأذنها لئلا يوقعها في أسر الزوج وهي كارهة. وطبعا عشان يستأذنها فلازم تكون في سن معتبر عشان يكون إذنها بالفعل معتبر. وده الرأي اللي اختاره الشيخ العثيمين رحمة الله عليه. الشيخ العثيمين بيقول في الشرح الممتع، يقول: نقول الأصل عدم الجواز لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تنكح البكر حتى تستأذن، وهذه بكر فلا نزوجها حتى تبلغ السن الذي تكون فيه أهلا للاستئذان ثم تستأذن. لكن ذكر بعض العلماء الإجماع على أن له أن يزوجها، وأن يا جماعة يزوجها ده اللي هو زواج مع إيقاف التنفيذ، ولا تسلم إلى زوجها ولا تقعد معه حتى في بيت واحد. يقول مستدلين بحديث عائشة رضي الله عنها: وقد ذكرنا الفرق. وقال ابن شبرمة وهو من الفقهاء المعروفين: لا يجوز أن يزوج الصغيرة التي لم تبلغ أبدا، لأننا إن قلنا بشرط الرضا فرضاها غير معتبر، ولا نقول بالإجبار في البالغة، فهذه من باب أولى. يعني بيقول لك لو البنت اتزوجت في سن مبكرة ورضيت فالرضا بتاعها ده غير معتبر لأنها لسه صغيرة. وبيقول لك مش هينفع نقول بالإجبار إن هو يجبرها على الموافقة، لأن أصلا الإجبار للبنت البالغة اللي هي سنها كبير إنها تجبر على الزواج بيقول لك ده لا يجوز. فبيقول لك فما بالك بالإجبار لما يكون في حالة الصغيرة؟ أكيد برضو لا يجوز. فبيعلق وبيقول: وهذا القول هو الصواب، أن الأب لا يزوج بنته حتى تبلغ، وإذا بلغت فلا يزوجها حتى ترضى. بعد كده بيقول: لكن لو فرضنا أن الرجل وجد أن هذا الخاطب كفء وهو كبير السن ويخشى إن انتقل إلى الآخرة صارت البنت في ولاية إخوتها أن يتلاعبوا بها. يقول لك افرض بقى أن واحد عايز يخطب بنته لواحد أكبر منها، والراجل خايف على نفسه أن هو يموت ويسيب بنته لإخوتها ويتلاعبوا بيها، وأن يزوجوها حسب أهوائهم لا حسب مصلحتها. فإن رأى المصلحة في أن يزوجها من هو كفء فلا بأس بذلك، ولكن لها الخيار إذا كبرت. إن شاءت قالت لا أرضى بهذا ولا أريد، وإذا كان الأمر كذلك فالسلامة ألا يزوجها. فده كان رأي آخر بيقول لك إن لا، ما تتزوجش البنت في سن صغيرة. وبنتكلم هنا عن الزواج اللي هو حبر على ورق، كاتب كتاب، ما تتسلمش لزوجها، قاعدة في بيتها في بيت أهلها، لا تسلم لزوجها. هقولها عشان بس ما يحصلش خلط في كده، ماشي؟ فده كان رأي، ولكن زي ما قلنا عامة الفقهاء قالوا نعم يجوز. طيب تعالوا بقى نتكلم في موضوع نعم يجوز، وازاي البنت وهي صغيرة السن في سن مبكرة ينفع ان ابوها يزوجها لشخص حتى ولو ولن يسلمها الى زوجها الا بعدما تكبر وتبلغ والى اخره. ازاي الكلام ده يا محمود؟ هقول لك بمنتهى البساطة. موضوع سن الزواج ده بيخضع لحاجة بسيطة جدا الا وهي اسمها العرف. يعني مثلا ما تلاقيش في دين من الأديان سواء يهودية مسيحية إسلام بيحدد سن الزواج سواء للبنت أو للولد، ولكن الإسلام حط حد أدنى للدخول اللي هو البناء وليس الزواج اللي هو مجرد حبر على ورق، يعني للبنت، ألا وهي أنها تحتمل وطئ الرجال حتى لا يصيبها ضرر. وده يا جماعة هو الحد الأدنى. يعني لو حضرتك عايز تزود عليه شروط وتزود عليه حاجات تانية اتفضل يا باشا، والله ما حدش منعك. يعني لو عايز تقول والله أنا بنتي بالغة وتحتمل وطئ الرجال ولكن أنا مش هزوجها دلوقتي، يا عم اتفضل. لو عايز تقول والله أنا مش هزوجها لما توصل لسن 50 سنة، يا عم براحتك. هتقول أنا بنتي تحتمل وطئ الرجال وبنتي بالغة ولكن أنا مش هزوجها إلا لما تخش الجامعة وتتخرج وتاخد الدبلون ومش عارف، يا عم جو أهيد. فده عادي مفيش مشكلة. أهم حاجة إنك ما تنزلش عن الحد الأدنى، ألا وهو إن تكون البنت بالغة تحتمل العلاقة الزوجية مع الرجل بس.
بس. الله يا محمود، امال ايه اللغط يا محمود اللي حاصل بقى على سن الزواج في الاسلام وعلى الكلام بتاع الفقهاء والكلام ده كله؟ جه منين يا محمود اللغط ده كله؟ هقول لك يا حبيب قلبي ان الفقهاء اجازوا مجرد يجوز، اللي هو ينفع، يعني اللي هو مش فرض، اللي هو مش امر. اللي هو يجوز ايه بقى؟ يجوز ان البنت تتزوج بدون دخول، بدون بناء، بدون ان تسلم لزوجها، حتى وان كانت صغيرة. وده مش بس في الاسلام، ده اثناء الاسلام وقبل الاسلام وبعد الاسلام، في مجتمعات اسلامية ويهودية ومسيحية وغير ذلك. يعني مش الفقهاء اللي اخترعوه، هنشوف ده برضو بعد شوية. وقلنا ان الزواج ده اللي اجازه عامة الفقهاء يكون ان هو مجرد حبر على ورق ان فلانة محجوزة لفلان وهي خلاص كاتب الكتاب والدنيا تمام وهي خلاص زوجته، لكن لا تسلم اليه. وده مثلا في حالة ايه؟ ان يكون في مصلحة ستتحقق بهذا الزواج، وان لم يحدث هذا الزواج ربما تفوت هذه المصلحة. زي ما قال النووي: لان مرادهم الا يزوجها قبل البلوغ اذا لم تكن مصلحة ظاهرة يخاف فوتها بالتأخير، كحديث عائشة، فيستحب تحصيل ذلك الزوج لأن الأب مأمور بمصلحة ولده فلا يفوتها. فالموضوع يا جماعة زي ما قلت إنه يجوز، ينفع، لكنه مش فرض ولا أمر. وطبعا ليس كل ما يجوز أو ينفع لابد بالضرورة إن يكون يصلح لي أو يصلح للجميع أو يكون ده فرض على الجميع. يعني الطلاق مثلا، الطلاق حلال، ممكن الطلاق ده يحل مشكلة ما بين اتنين ما كانوش طايقين بعض ولا طايقين يعيشوا مع بعض، والطلاق جه حللهم المشكلة اللي كانت ما بينهم دي. هل معنى كده إن احنا نقول إن الطلاق فرض على كل المتزوجين مثلا؟ أو نقول إن الطلاق فرض على أي مشكلة تحصل ما بين زوجين؟ طب ممكن الطلاق ده يعمل مشكلة ما بين زوجين والزوج يطلق مراته ويجور عليها ويظلمها، أو العكس. ينفع في الحالة دي نيجي ونقول يا جماعة الطلاق ده حرام لأن الراجل ده أو الست دي ظلمت جوزها بموجب هذا الطلاق؟ أكيد لأ. نفس الكلام في الزواج. الزواج ده ممكن يحل مشكلة اتنين عشقانين والهنين بمنين، أوكي ماشي، اتجوزوا، عاشوا في تبات ونبات وخلفوا صبيان وبنات والدنيا زي الفل. هل ينفع كده نقول إن الزواج ده ينفع لكل الناس وإن الزواج ده يكون فرض على كل الناس؟ لأ. طب لو كان الزواج ده عمل مشكلة ما بين واحد قاعد في بيت أهله وقاعدة في بيت أهلها وعايشين في السلنكاسيه، اتجوزوا بعض، الدنيا خربت معاهم، نيجي نقول يا جماعة إن عدم الزواج ده ما ينفعش بقى الناس تتزوج ومش عارف مين لأن الزواج عمل مشكلة؟ برضه لأ. وكذلك التعدد وإلى آخره. فبرغم إن الطلاق يجوز والزواج يجوز والتعدد يجوز، لكن الطلاق مش شرط بالضرورة ان ينفع لكل الناس، ولا الزواج ولا التعدد برضو ينفع لكل الناس. وقد ينتج عن الزواج مشكلة، وقد ينتج عن الطلاق مشكلة، وقد ينتج عن التعدد مشكلة، ومع ذلك هو يجوز. وهو ده مقصد كلامي، ان ليس كل ما يجوز لابد بالضرورة ان تكون في منفعة ويكون هو ده الاصلح ليا او الاصلح للجميع، او انه يتم تعميمه وفرضه على الجميع. فالامر اللي هو بيجوز ده عندي زي ما بنقول كده، يعني بلغه البابا، يعني اوبشن. عندك خيار، او مش خيار بيتاكل بقى رمضان كل سنه طيبين، لا، عندك خيار هو متاح قدامك. والله لو مناسب لحضرتك اتفضل، مش مناسب والله سيبه، مفيش اي مشاكل. فانت في النهايه بتدور على مصلحتك واللي ينفع ليك ولاسرتك ولاهلك. طيب نمعن شويه ونبدا نحنكش مع بعض كده في الكلام. يعني ان كلمه صغيره دي كلمه فضفاضة، كلمة مطاطة. كذلك كلمة صغير أو كلمة طفل أو كلمة طفلة، لأن قديما كنت ممكن تلاقي واحد بمقياس النهاردة بنقول عليه طفل، لكن في وقتها كان بيقود جيوش وكان بيقود ممالك وكان عنده أوامر نافذة قاطعة، فوقتها ما ينفعش يتقال عليه طفل. لكن بمقاييس النهارده لما نشوف عمره نلاقي ان كان عنده 16 سنه، 17، 18 سنه، ياه ده لسه صغنن. فلسه صغنن ده بمقياسنا احنا النهارده، بمعاييرنا احنا النهارده، لكن مش بنفس المقاييس والمعايير قديما. فيتضح ان كلمه طفل او صغير او صغيره دي بتختلف من زمان لزمان ومن مجتمع لمجتمع. خد عندك مثلا ده جدول بيوضح اختلاف سن الرشد في نفس الدولة بمرور الزمن. الجدول ده عمله ستيفن روبرتسون صاحب كتاب قوانين سن الرشد عبر التاريخ، جامعة سيدني استراليا. وزي ما حضرتك شايف كده الجدول ده موجود فيه سن الرشد عام 1880
و1920 وعام 2007 لنفس الدولة. وهتلاقي ان سن الرشد بيختلف. فمثلا عندك في فرنسا سن الرشد في 1880 و1920 كان 13 سنة، وفي 2007 بقى 17 سنة، يعني سن الرشد اهو زاد 4 سنين. عندك مثلا في ايطاليا كان سن الرشد 16 سنة وبقى 14 سنة، ادي سن الرشد قل. عندك في ولاية فلوريدا في امريكا كان سن الرشد 10 سنين وبعدها بقى 18 سنة. شوف الفرق، 8 سنين بمرور الزمن وفي نفس المكان. عندك في ولاية دلاير الامريكيه برضو نفس الكلام، كان سن الرشد 7 سنين وبعدين بقى 16 سنة. فادي عندك سن الرشد بيختلف من زمان لزمان حتى ولو في نفس المكان، فما بالك بقى في سن الرشد في اختلاف المكان واختلاف الزمان واختلاف كل الامور دي. فكلمه صغير او صغيره او سن الرشد ده مفهوم فضفاض عام بيختلف باختلاف الزمان او المكان. فاللي انت بتقول عليه النهارده طفل زمان ما كانش ينفع يتقال عليه طفل، اللي انت بتقول عليه النهارده صغير زمان ممكن ما كانش ينفع يتقال عليه صغير. قشطه قشطه. طيب علشان ندلل بقى على ان موضوع الزواج ده زي ما قلت في بدايه الحلقه انه بيخضع لحاجه اسمها العرف، وان الفقهاء وضعوا حد ادنى لهذا الزواج. فتعالوا نرجع مع بعض للمجتمعات ما قبل الإسلام ونشوف العرف عندهم كان بيبيح الزواج في سن كام. تعالوا نبدأ مع بعض كده بالموسوعة اليهودية. الموسوعة اليهودية بتتكلم عن بثشيبع أم النبي سليمان، فبتقول إنها كان عندها 8 سنين و8 شهور لما ولدت سليمان ابن النبي داود. خد بالك، عندها 8 سنين و8 شهور ولدت سليمان. خد بقى المفاجأة ان سليمان ده هو المولود الثاني لبثشيبع، اللي هو داود انجبه من بثشيبع بالزنا، وهذا المولود مات وكان سليمان ده جه من بعد المولود اللي مات. يعني سليمان ده كان المولود رقم 200 وكان عندها 8 سنين و8 شهور يا فندم. طيب نشوف برضو قبل الإسلام، هتلاقي ان السيدة مريم أم المسيح وفقا للاعتقاد المسيحي ووفقا للمراجع المسيحية كان عندها 12 سنة يا فندم، واتجوزت شخص اللي هو يوسف النجار عنده 95 سنة. أيوة 12 سنة وهو 95 سنة. نقرأ مع بعض كده ما ذكر الأنبا غريغوريوس أسقف عام الدراسات العليا واللاهوتية الثقافية القبطية، أسقف البحث العلمي يعني في الكنيسة المصرية، في كتاب العذراء مريم حياتها ورموزها وألقابها صفحة 21 بيقول: وقد شهدت نصوص الإنجيل على أن يوسف زوج مريم رسميا ومريم زوجة ليوسف رسميا، وإن كان في الحقيقة قد عاشا معا كأب عجوز في نحو 90 من عمره مع ابنته وهي صبية في 12 من عمرها. واخد بالك، نحو 90 وعندها 12 سنة. طيب دائرة المعارف الكتابية، حرف الميم كلمة مريم أم يسوع الجزء السابع تحت عنوان الخطبة بيقول: تربت مريم في الناصرة، والأرجح أنها كانت في العقد الثاني من عمرها عندما خطبت. وفي كتاب تاريخ يوسف النجار من القرن الرابع يقال إنها كانت بنت 12 سنة 12 سنة عندما خطبت ليوسف النجار الذي كان أرمل في 90 من العمر. 12 سنة خطبت لواحد في 90 من العمر. الأنبا غريغوريوس بيقول لك 12 سنة واتجوزته رسميا، لأن فعلا نصوص الإنجيل بتقول صراحة إن يوسف النجار زوج مريم. لكن ما علينا، احنا بنستدل بالموضوع ده على انه حاجه تاريخيه. تعالوا نروح مع بعض لقصه الحضاره لويل ديورانت وزوجته اريل ديورانت، ودول ناس مش مسلمين والله العظيم خالص يعني. تمام، هنشوف دلوقتي بيتكلموا عن الزواج في عصر الايمان المسيحي. هتلاقيه مثلا بيقول تحت عنوان الزواج: كان الشاب في عصر الايمان قصير الاجل، اللي هو عصر الايمان المسيحي يعني، وكان الزواج يحدث فيه مبكرا، وكان في وسع الطفل وهو في 7 من عمره ان يوافق على خطبته، وكان هذا التعاقد يتم في بعض الاحيان ليسهل به انتقال الملكيه او حمايتها. برضه بيقول لك علشان في مصلحه معينه كان يخشى فوتها. بيقول: ولقد تزوجت جريس صليبي في 4 من عمرها بشريف عظيم يستطيع حماية ضيعتها الغنية. ايه ده؟ واحدة اسمها جريس صليبي عندها 4 سنين اتجوزت بس كده؟ لا بص بيقول لك ايه: ثم مات هذا الشريف ميتة سريعة فتزوجت وهي في 6 من عمرها. يعني ما شاء الله عندها 6 سنين وكانت متجوزة 2 يا فندم. لا بص كده، الزوج الثاني ده مات بيقول لك: وزوجت وهي في 13 بشريف ثالث، عندها 13 سنة يا فندم في عصر الإيمان المسيحي وكانت متجوزة 3. والنماذج كثيرة جدا، وده كان قبل الإسلام. طيب تعالوا دلوقتي نروح في القرن الخامس عشر، يعني بعد الإسلام، في مجتمع غير إسلامي. ماشي، بيقول لك إيه بقى: وكان من المستطاع خطبة البنت وهي في 3 من عمرها. خطبة
يعني ده بمثابة كتب الكتاب اللي هو زواج مع إيقاف التنفيذ، وعندها 3 سنين. وإن كان الزواج يؤجل في العادة حتى تتم 12، وكانت البنت في العصور الوسطى إذا بقيت حتى 15 دون زواج تجلل أسرتها العار. يا الله يا الله يا الله. لما كان عندها 3 سنين كانت بتتخطب عادي جدا، هو زواج مع إيقاف التنفيذ برضه. طب لما كانت بتتم 15 سنة ولسه ما اتجوزتش كانت بتجيب لأهلها العار. كان كده قال يا لهوي بنتنا عندها 15 سنة ما اتجوزتش، تقعد بقى الولاد تشيل ايه كرواسون تحط على دماغها، تشيل بقى مش عارف عطور من باريس تحط مع عصور بقى وباريس وحاجات زي كده اوروبا، يعني رغم ان هم كانوا ناس والله ما بيستحموا اساسا. ما علينا. اذا ده مجتمع وفي وقت سابق وكان العرف فيه كده. هل ينفع العرف ده يمشي في وقتنا دلوقتي مثلا في مصر او في اي دولة عربية نقول ان البنت 15 سنة ما اتجوزتش تجيب لاهلها العار؟ ده لو اتجوزت عندها 15 سنة هي دي اللي ممكن تجيب لاهلها العار بمقاييس النهارده، صح ولا لا؟ نكمل في قصة الحضارة. بيتكلم برضه على القرون الوسطى، بيقول ولسنا نعرف حبا نشأ بين فتى وفتاة اعمق واصدق من الحب الذي نشأ بين فيكتوريا كولنا والمركيز بسكارا وقد خطبت له في الرابعة. عندها 4 سنين بتتخطب، ماشي. تعال نشوف برضه في قصة الحضارة القرن ال 14 ملك النرويج تزوج من بنت عندها 10 سنين. تعال نروح ننط شوية للقرن ال 18، هتلاقي ان ملك فرنسا لويس الخامس عشر كان عنده 12 سنة يا فندم، واتجوز بنت الملك فيليب اللي كان عندها 3 سنين. ده جواز مش بس خطوبة، 12 سنة 3 سنين ملك فرنسا بنت الملك فيليب. طيب ده كان قبل الإسلام وبعد الإسلام في مجتمعات غير إسلامية. طب تعال نروح للمجتمع الإسلامي نفسه، للحضارة الإسلامية. أعتقد مش هتختلف كثيرا عما سبق وتلا الإسلام. طيب تعالوا نشوف دلوقتي قصة الحضارة. بيتكلم عن الحضارة الإسلامية، يقول وكانت البنات يزوجن في العادة قبيل سن 12 ويصبحن أمهات في 13، ومنهن من كن يتزوجن في سن 9 أو 10. والله ده الراجل هو اللي بيقول يا فندم مش انا. بيقول لك ان كان سلو بلدهم الفتره دي كان الجواز بيتم فيه بتتجوز من 9 و10 سنين، وبتبقى ام عندها 13 سنه و14 سنه، وكان العاده ان هم بيتجوزوا قبل 12 سنه. طب نعمل ايه يا فندم لما يجي الفقهاء يتكلموا في واقع بيحصل قبل وبعد الاسلام؟ نيجي انتوا وحشين يا فقهاء يا راجل. ده لو سالتك دلوقتي جدتك اتجوزت وعندها كام سنه، وجدتك ربنا يبارك في عمرها لو كانت عايشه او يرحمها ويرحم امي واموات المسلمين لو كانت ميته، هتلاقي مثلا ان كانت عايشه من 100 سنه 50 80 سنه، حلو. ممكن تلاقيها متجوزه عندها 12 سنه او اقل، وربما 13 وهكذا، وما شاء الله تلاقيها مخلفه وعندها اولاد كتير وبنت وربت وعملت اللي احنا دلوقتي ما بنعرفش نعمله اصلا. فدي جدتك قريبتك والله صدمتك صح، وده كان من حوالي 70 80 قول 100 سنه، فما بالك بقى بمئات السنين. ملخص يا جماعه الكلام اللي فات ان الزواج بيخضع للعرف، وشفنا ما قبل وما بعد واثناء الاسلام. هتلاقي ان قبل الاسلام كانت البنت 3 و4 سنين، وبتتجوز بعد الاسلام في مجتمعات غربيه عندها 4 سنين و5 سنين و10 سنين، واثناء الاسلام بتتجوز 9 و10 11 و12 سنه، وحتى من 100 سنه برضو كانوا برضو بيتجوزوا من عندهم 12 10 11 13 سنه. فلما يجي الفقهاء جزاهم الله خير الجزاء عن الإسلام ويضعوا حد أدنى لتسليم هذه الزوجة لزوجها، ويقول لك لازم تحتمل الوطء وتحتمل الرجال ولا تعتبر بالسن، لأن ممكن تكون كبيرة السن ولا تصلح للزواج، ممكن تكون مريضة، ممكن تكون هزيلة، ممكن فلازم تطيق الرجال وبعد كده تسلمها لأهلها. نقول لهم جزاكم الله خير الجزاء، ما نقولش عليهم شياطين. طيب ممكن اللي فات ده كله البحيري ايه يقعد بيسمعوا كده وقاعد بيقزقز لب ومش فارق معاه. ما تيجوا ندي بحيري من اللي بيوجعه. عايز تعرف ايه اللي بيوجع اسلام بحيري؟ سألتني اجاوبك. اللي بيوجع اسلام بحيري الغرب. قول الله الغرب. لازم تقعد تتجنح بايديها. انت بتقول الغرب وضمم ايدك. هو دي بتاع التقاليد الجديده، مش عارف لسه جايه لي دلوقتي، هي جات لي دلوقتي المعلومه دي يعني. المهم تعالوا دلوقتي نشوف كندا، بلد الحريات، بلد الجمدات. هتلاقي ان سن الرشد في القانون الكندي قد ايه؟ 18 سنه. الله، ما انت بتقول يا محمود سن الرشد 18 سنه؟ يا عم اصبر، شوف موقع وزاره العدل الكنديه بيقول لك ايه. بيقول لك سن قبول النشاط الجنسي هو 16 عام، لقد تم رفعه من 14 عام في مايو 2008. يعني يا فندم في كندا بلد الحريات قبل عام 2008 كان ينفع البنت يكون عندها 14 سنة وتنخرط في نشاط جنسي عادي جدا. طب في 2008 خلوا السن 16 سنة وينفع البنت عندها 16 سنة يا فندم تنخرط في نشاط جنسي عادي جدا. وخد بالك رغم ان سن الرشد عندهم 18 سنة، لكن ينفع من بعد عام 2008 ان يكون البنت عندها 16 سنة وتمارس عادي وتعمل نشاطات جنسية ايزي يا جدع. لكن تتجوز اخص عليك كوبا
كوبا ازاي تتجوز عندها 16؟ ايه ما ينفعش. طب ماشي، ادي 14 16 سنه في كندا بلد الحريات. طيب خد عندك كمان وزاره العدل الكنديه عملت لك ايه ديسكاونت، عملت لك ايه تخفيض، استثناء كده ظريف. بيقول لك ايه يا معلم؟ يتيح القانون الكندي استثناءات بين المتقاربين في السن. يعني لو كل اتنين متقاربين في السن، قرب كل اتنين متقاربين في السن في كندا، ايوه ايه اللي هيحصل؟ فعلى سبيل المثال يمكن لمن هو في سن 14 أو 15 عام قبول الموافقة على الانخراط في نشاط جنسي مع أحد الأشخاص الذي يكبر بأقل من 5 سنوات. عندك 14 15 سنة ينفع إنك تنخرط في نشاط جنسي قبل ما يكون عندك 16 سنة. خد بالك ده عرض يا فندم احنا عاملينه، بس بشرط اللي هتمارس معاه الجنس لازم يكون فرق ما بينك وما بينه حوالي 5 سنين بس. الله يا بلاش، شكل الاستثناء ده مش عاجبك؟ لا خد عندك استثناء تاني عملت لك وزاره العدل الكنديه. الناس دي بتضحي يا جدعان، اعاره، بيحبوا الاعارات جدا، مش اعاره يعني. وزاره العدل الكنديه بتقول لك ايه يا معلم؟ وهناك ايضا استثناء لمن هم في سن 12 و13 سنه. يا حوست يابا 12 و13 سنه، والله بيقول لك ايه؟ حيث يمكن موافقه من لديه 12 او 13 عام على الانخراط في نشاط جنسي مع شخص اخر لا يكبر باكثر من 2 سنين. اوكازيون يا جماعه، 12 13 سنه تمارس الجنس عادي، بس بشرط يكون فرق ما بينهم ايه؟ سنتين. اولاد صغننين بيلعبوا 14 سنه و12 سنه بيلعبوا عريس وعروسه، لكن يتجوزوا اخرق ولا اتك على وشك، اوعى تقول كده تاني. طيب نتيجه بقى للقوانين الجميله في الغرب المتحضر في كندا وحاجات زي كده، يعني المفروض ان يكون التحرش قل والاستغلال الجنسي للاطفال قل. ده هم سامحين لهم بقى، يلا يا جماعه روحوا اعملوا كل اللي انتوا عايزينه ويجوز وقانوني وبتاع. بص شوف عندك في التقرير اللي اصدره المركز الكندي لحمايه الطفل في 2016 تحت عنوان صور الاعتداء الجنسي على الاطفال على الانترنت. التقرير بيقول انه في 2008 تم وقوع حالات اعتداء جنسي على 46859 طفل في صور وفيديوهات على الانترنت، وكانت اعمارهم زي ما حضراتكم شايفين اقل من 8 سنين، وفي منهم 9 و10 لغايه 16 سنه. عايزين بقى اسلام بحيري يلبس برنيطه كده ويروح لكندا يقول لهم ماي نيم از اسلام بحيري وانا اقول لكم ان اكثر من 46,000 حاله اعتداء واستغلال جنسي للاطفال عندكم في عام 2008 في كندا بلد الحريات. ده مش بسبب من كندا ولا بسبب قوانين بتاع كندا، ده بسبب التراث بتاعنا احنا كمسلمين. روح قول لهم كده بحيري عشان والله العظيم يكربجوك. والله ما هو الدماغ هنا، الدماغ دي بتاعت مش للتفكير، دي ما تفكرش بيها، استخدمها اي استخدام وديها للحلاق خليه يستنفع يطلع له بقرشين حلال، ربنا يرزق الجميع يا رب. لكن دي انت تفكر بيها، اهو ده اللي ما ينفعش. طب يا محمود دي كندا يعني زي زمبابه كده ولا باب اللوق ولا مش فارقه. لا يا عم خد عندك فرنسا اللي بيسموها بلد الحريات. فرنسا يا فندم بتسعى، مش بتسعى لرقم لا تسعى يعني ان هي ترفع سن بقى اللي هو ينفع يمارس فيه الاطفال الجنس ل 15 سنه. يعني القانون بتاعهم بيقول لك ان البنت لما تكون 15 سنه ينفع تزني بالتراضي عادي جدا. لكن للاسف المدعي العام ما عجبوش الكلام ده، قال لك 15 سنه ايه؟ عيب اللي انتوا بتقولوه ده، ازاي يكون سن الزنا بالتراضي في فرنسا يكون 15 سنه؟ ده لا يمكن ابدا. الله، امال المدعي العام في فرنسا عايز السن يكون قد ايه؟ عايز السن يكون 13 سنه بس. 13 سنه تزني، لكن تتجوز اخرس يا رعديد. طيب خد عندك يا معلم ادي السن القانوني لممارسه الجنس في النمسا والمجر وايطاليا والمانيا والبرتغال 14 سنه يا فندم. السن القانوني لممارسه الجنس في اليونان وبولندا والسويد 15 سنه، و16 سنه في بلجيكا وهولندا واسبانيا وروسيا وبريطانيا، و17 سنه في قبرص. فقشطه عادي يعني يا جماعه، الزنا في سن مبكر ينفع، لكن تتجوز في سن مبكر حتى ولو كان جواز على ورق وقاعده في بيت اهلها كخ، لا يجوز، تخلف. طب يا فندم الحد الادنى اللي بتطيق الجماع اللي هي كانت بتطيقه في بلاد الحريات تحت عنوان واسم الزنا، طب ممكن يكون في علاقه شرعيه؟ لا، ما ده شرعي كخ، زنا مخ. فهل يقدر بقى دلوقتي اسلام بحيري يقول نفس البقين الحمضانين اللي قالهم في ختام البوست بتاعه يقولهم عن الغرب لما كان بيقول الشيطان الاكبر في مجتمعاتنا العربية وهذا التراث المجرم الجرائمي الاجرامي اللي اجرم في حق ملايين من الاطفال واجرم في حق الاسلام نفسه من قبل؟ لا يا شيخ، ده 46,000 حالة تحرش واعتداء واستغلال جنسي في عام 2008 في كندا يا بحيري كان بسبب برضو تراثنا، ولا انت اللي منسلخ؟ تقدر يا بحيري بقى تقول الكلمتين دول على اي دولة من دول الغرب، كندا فرنسا امريكا اي بتنجان؟ ينفع تقدر تجرؤ؟ طب ينفع تقول ان التحرش من ضمن اسبابه والاستغلال الجنسي الافلام الجنسية اللي هم اساتذة
في إنتاجها وبتساهم في رفع الميزانية وإنتاج وصناعة وليها قوانين وليها، ينفع تقول يا سامي بحيري إن الزنا عندهم اللي جزء ومصدر لدخلهم هو اللي بيحرض على التحرش والاستغلال الجنسي للأطفال وغيرهم يا سامي بحيري؟ ففي النهاية يا جماعة، بعد البلاوي الزرقاء اللي احنا شفناها دي كلها، لما تلاقي ان الفقهاء وضعوا حد أدنى في تسليم البنت لزوجها وأنها تطيق وتحتمل الرجال، وأن العبرة ليست بالسن ولكن باحتمالها، وأن هذا الأمر يجوز ليس على سبيل الفرض، وليس كل ما يجوز ينبغي أن يكون صالح ومفيد لي كشخص أو مفيد للمجتمع في الوقت الحالي أو أيا ما كان، كل هذا ليس بالضرورة، يبقى نقول لهم جزاكم الله خير الجزاء عنا وعن الإسلام، ونعرف إن اللي بيشيطنهم هو اللي شيطان حتى ولو كان اسمه إسلام. والله بقول شعر. تنساش بقى ايه اللايك وديسلايك وتعليقاتك وحبشتكناتك ومش عارف ايه كل عام وانتم بخير. ما تنسوش بالله عليكم امي من الدعاء، اقسم عليكم بالله ادعوا لامي بالرحمه والمغفره. اسال الله سبحانه وتعالى ان يجعلها من اهل الفردوس الاعلى، وان يجمعني بها واسرتي كلنا يا رب يا رب في الفردوس الاعلى، وكل من قال امين. السلام عليكم.